بالنسبة للناس اللي كيعجزوا انهم يبخروا الدار او يديروا الفاخر، راكم عارفين الفاخر شويه كيعذب، انه باش تشعليه كيعذبكم شويه. فالطريقه اللي جبت لكم انكم كتحتاجوا هاد البلاطو ديال البيض اللي طبيعه الحال ما فيهش البيض. كنحتاجوا الكرتونه ديالو، كنقطعوها طريفات وكنوضعوها في مجمر كما كتشوفوا كتشعل وكتبقى قابطه الجمر واحد المده لا باس بها. وكنوضعوا عليها كنوضعوا عليها سميتو هي البخور. انا عندي هاد البخور ديال العود، نتوما تقدروا توضعوا اي بخور عندكم. فعلا فكره واعره، تبخري الدار كما كتشوفوا البخار كيطلع، الدخان ديال هذاك العود كيطلع، كتبخر لك الدار وكيصبر واحد المده زعما ماشي دغيا كيطفى. كنتمنى الفكره تنال اعجابكم، تشاركوها مع الناس اللي كيعجزوا باش يشعلوا الفاخر بحالي. فعلا غتهنيكم من انكم توسخوا يديكم بالفخار اولا تبقاو تشعلوا فيه وما كيبغيش يشعل. فعلا طريقه زوينه بزاف. كنتمنى تنال اعجابكم وتشتركوا في القناه، ديروا لي لايك وتفعلوا زر الجرس وتشاركوا الفيديو مع المعاجيز بحالني. كما كتشوفوا قابط الجمر مزيان بحال دايره الفاخر. ودابا غنهضر على واحد الموضوع اللي هو الطيور. كاين اللي كيربي الطيور، انا عندي هاد الطويرات ما شاء الله الله يحفظهم. صراحه كيونسوا. نوريكم كيفاش كنظف ليهم المسائل ديالهم. كما كتشوفوا هذه كاين بعض الناس اللي كياخذوها كتخوى كيمشي عاوتاني تيعمرها، وهذه طريقه غلطه، يقدروا يمرضوا لكم الطويرات ديالكم. دائما مره كتصفي الماء، كتبغيو تبدلوا الماء كتعقموا هاد العيبه ديال الماء. كتوضعوا الماء وجافيل ماء بارد وكتوضعوهم فيه وكتخليهم واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق على حسب. ومن بعد كننظفوا حتى هاد البلاطو اللي كيرموا فيه القشور ديال الماكله ديالهم وكيبصقوا فيه. كنخووا هذاك الشيء، كنحتاجوا زجيكس اولا الحلفه سلك، وكنبقاو نحكوا داك الشيء وكنغسلوا بالماء والصابون وكنرجعوها كما كتشوفوا رجعات نظيفه. وكنعمر لهم هذيك ديالهم بالماكله، كنوضعها لهم حتى هي وكنحتاج باش تنقى ليا مزيان. كنجيب هاد الفرشات ديال الصباغه اولا ديال اي حاجه، كناخذ البلايص اللي ما وصلهمش، اللي ما نقدرش نوصلهم بصباعي او بيدي، وكنحك مزيان هذوك البلايص. كتبقى فيهم ديك الخضوره مع كما كتعرفوا كيبزقوا في داك الماء ديالهم اولا داك الماء يختار ولا ما عرفتش. المهم كما كتشوفوا رجعت جديده ما شاء الله. كنرجعها لهم بلاصتهم. وهكذا كيكون الفيديو ديال اليوم سهله. كنتمنى الافكار ديالي تنال اعجابكم. تهلاو ليا فراسكم. السلام عليكم.